السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل عرض ماندي نايت رو، بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ. بدأ العرض بجاي أوسو دخل الحلبة وقال إن أنا عارف إن البلاد لاين موجودين النهارده في الأرينا وعايز جيمي أوسو يطلع لي دلوقتي. فجاله جيمي أوسو هو وسولو سيكوا من الجماهير، دخلوا واتواجه جاي أوسو وجيمي أوسو في الحلبة. وجاي أوسو قال لي جيمي، رغم كل الخلافات اللي بيننا دلوقتي ورغم كل اللي عملناه مع بعض وان انت دخلت قبل كده في مبارياتي، لكن انا مفتقدك واتمنى ان انت هترجع لي تاني ونرجع مع بعض تاني. فجيمي أوسو قال له مين فينا اللي ساب التاني؟ انا عمري ما سبتك، انت اللي سبت البلاد لاين وانا طول عمري كنت بحميك، وانت كل اللحظات الكويسه في مهنتك هي بسببي انا، فما تنساش ده. فجاي أوسو قال له أنا لحظتي المهمة في مهنتي هي لسه ما جاتش، هي في مباراة أحلامي اللي هتكون في راس المنيا ضدك لما هخلص عليك. وضرب جيمي أوسو ولف ضرب سولو سيكوا علشان يتلفت لي جيمي أوسو يلاقي سوبر كيك منه لجاي أوسو، ويبدأ سولو سيكوا وجيمي أوسو يمسكوا جاي أوسو عايزين يضربوه. فيجي الإنقاذ من كودي رودز، يدخل كودي رودز يضرب سولو وجيمي ويلحق جاي أوسو ويقفوا الاثنين في الحلبة. وده كان افتتاح عرض ماندي نايت رو، كان افتتاحية كويسة. وزي ما قلت ان انا متحمس جدا للعداوة بين جاي وجيمي، لان اتنين اخوات وعارفين يتعاملوا مع بعض وبينهم كيمياء، فاكيد هيقدموا لنا عداوه ممتازه جدا. فبصراحه متحمس للمباراه بتاعتهم. رحنا بعد كده خلف الكواليس، ادم بيرس بيتكلم في التليفون، فدخل عليه بول هيمن وقال له انا اسف على اللي حصل النهارده، جيمي أوسو وسولو سيكوا المفروض ما كانوش يكونوا هنا، وهم اصلا مش واخدين امر من رومان رينز او ذا روك، لكن انا بتاسف من اللي حصل ده وان هم موجودين الليله دي، وهم اصلا دلوقتي غادروا الارينا كلها ولو دورت عليهم دلوقتي مش هتلاقيهم. فانا موجود في العرض الليله دي علشان اعمل البيزنس الخاص بتاعي وجاي اقدم رساله. فاول ما هخرج الناس كلها هتلتفت لي، وده يعتبر سبويلر مش بريدكشن. فسابه ومشي. بعد كده رحنا لمباراة تأهيلية تاج تيم بين دي اي واي وذا كريد براذرز، وقدموا مباراة رائعة. فريق ذا كريد براذرز يا جماعة ممتاز، يعني بصراحة بيقدموا أداء رائع. لكن شفنا في النهاية فوز دي اي واي علشان يتأهلوا لراس المانيا، جوني جارجانو وتوماسو تشامبا. بعد كده نروح خلف الكواليس لذا جاجمنت داي واقفين مع اندرادي. فدومينيك ميستيريو بيقول لاندرادي ان انت كويس وانا معجب بيك، لكن احنا دلوقتي غير ما انت سبت الدبليو دبليو اي، احنا دلوقتي مسيطرين على العرض بتاع الدبليو دبليو اي بتاع ماندي نايت رو، فلازم تثبت لنا ولائك ولازم نتفرج عليك. فاحنا عارفين ان انت هتلعب مباراة الاسبوع القادم واحنا هنتفرج عليها الاسبوع القادم. فقال لهم تمام، انا هستناكم الاسبوع الجاي. وخرج اندرادي علشان يقابل داميان بريست في وشه، ويدخل داميان بريست ويقول لجاجمنت داي ان دي اي واي فازوا وتأهلوا لراس المنيا، بس ما تقلقوش احنا هنقدر نتغلب عليهم. لكن دلوقتي انا عايز اتكلم عن جي دي ماكدونا. انت بتقول ان انت تقدر تتحمل المسؤولية وبتقدر تتولى المسؤولية، لكن خسرت الأسبوع اللي فات من ريكاشيه، وكل ما بتقول إن أنت هتتولى مسؤولية حاجة بتخسر في الآخر، فالكلام ده ما ينفعش معانا. فقالوا في الآخر إن دومينيك ميستيريو هيلاعب ريكاشيه النهاردة علشان يثبت إن ذا جاجمنت داي يعني أقوياء ويقدروا إن هم يتغلبوا على اللي بيواجهوه. بعد كده نروح لمباراة بين كاتانا تشانس وكايدن كارتر ضد اندي هارتويل وكانسل راي. مباراة تاج تيم، قدموا مباراة كويسة. شفنا أثناء المباراة كاتانا تشانس بتتصاب في رجليها والحكم وقف المباراة لحد ما يطمن عليها، فكانت اندي هارتويل هي اللي بتلعبها. فكانسل راي عملت تسليم لنفسها ودخلت استقصدت رجل كاتانا تشانس وعملت حركة إخضاع على رجلها علشان تستسلم كاتانا تشانس ويفوزوا كانسل راي واندي هارتويل بالمباراة.
وما زال الاسبوع ورا التاني ان كانت لراي بتعمل حركات هيل، فانا متوقع ان هي هتقلب على اندي هارتويل قريب، فده اللي هنشوفه في الاسابيع اللي جايه. بعد كده رحنا لكودي رودز، دخل الحلبه واتكلم وقال ان ذا روك اتكلم عني وغنى عني الاسبوع اللي فات وهني، وانا عايز اقول ان ذا روك بيكاتب عن نفسه ان هو الهيل المفضل بالنسبه لنا. انا عايز اقول لك يا روك ان انت مش الهيل المفضل بالنسبه لنا، انت مجرد احمق، وانت جبت سيره والدتي وانا عارف والدتك، لكن عارف ان هي سيده محترمه ومش هجيب سيرتها بحاجه وحشه زي ما انت عملت. انت بتقول ومتاكد ان انت هتفوز في المباراه بتاعتنا، فانت جايب الثقه دي منين وانت اصلا ما لعبتش بقالك فتره؟ هل انت فاكر ان انت هترجع نفس ذا روك اللي احنا عارفينه، ولا هتقدم مستوى سيء جدا في الحلبة؟ انت بتقول ان غرفة الملابس والمصارعين محتاجينك، لكن انت اللي محتاجهم. ولما شفت الهاشتاج بتاعي وي وونت كودي متصدر في اكس، فجريت جري تعيط على ادارة تي كي او، وقلت لهم ان انا لازم اتدخل علشان انقذ العروض وانقذ راس المنيا، واصلا كل ده انت بتحاول انت تركز على نفسك مش اكتر. فدخل بول هيمن وقال لكودي رودز ان الاسبوع الجاي في سماك داون هيكون موجود رومان رينز لوحده لو انت رحت له يا كودي رودز. فكودي رودز قال له انا موافق، متفقين. فبول هيمن قال له حاجه كمان اخيره، لو رومان رينز موجود لوحده فاعتقد ان انت كمان لازم تكون موجود لوحدك. فكودي رودز قال له خلاص انا هاجي لوحدي، وديل اتفقوا على كده، وسلم كودي رودز على بول هيمن. وشفت بول هيمن مبتسم يعني وبيضحك ان كودي قبل بالاتفاق ده، فتقريبا كده بيخطط هو ورومان رينز لحاجه دي هنعرفها في سماك داون اللي جاي. بس كان سيجمنت كويس وبرومو رائع من كودي رودز. ورحنا خلف الكواليس لنايا جاكس، قالت ان باكي لينش عمرها ما كسبتني وعمرها ما هتكسبني، وهنلعبها النهارده في مباراه لاست وومن ستاندينج ماتش، وهفوز عليها وهكسر وشها النهارده وهاخد مكانها في راس المنيا. وبرضه خلف الكواليس كودي رودز ماشي، فقابله جاي اوسو وقال له ما تروحش لسماك داون لوحدك. فكودي رودز قال له انا وعدت بول هيمن اني هروح لوحدي. فجاي اوسو قال له انت عارف كويس ان البلاد لاين ما ينفعش تتعامل معاهم ومتثق فيهم، ومش هيسيبوك في حالك لو انت لوحدك، فانا موجود لو احتجتني قول لي وانا موجود دايما على طول جنبك. فكودي رودز قال له تمام. ورحنا لمباراه بين دومينيك ميستيريو وريكاشيه اللي لعبوا مباراه. اثناء المباراه حاول جيدي ماكدونا ان هو يتدخل، لكن في الاخر فاز ريكاشيه بالمباراه علشان هو بيحتفل يدخل جيدي ماكدونا يحاول يضرب ريكاشيه، فيهرب بمراوغه منه ريكاشيه ويخرج بره الحلبه. بعد كده خلف الكواليس سامي زين ماشي وقابل تشاد جيبل، قال له انا بدور عليك اصلا، وانا لعبت قصادك الاسبوع اللي فات مباراه ممتازه، وده كان شرف لي ان انا العب قصادك يا تشاد جيبل. فتشاد جيبل قال له تمام مش مشكله، وباين عليه ان هو مش كويس. فسامي زين قال له مالك؟ قال له مفيش. فسامي قال له انا عارفك من زمان، قول في ايه يمكن اقدر اساعدك. فتشاد جيبل قال له الحكايه كلها اني انا كنت الاحق مني افوز في المباراه دي واتاهل لراس المنيا. فسامي زين قال له انا مش شايف ان انت لازم تفكر بالطريقه دي، لاني انا برضو احق ان انا اوصل لراس المنيا، وانا برضو عندي عيله وعندي طفل بيبكي لما بيشوف والده بيخسر، فانا كمان عايز احقق اللي كنت عايز تحققه في راس المنيا. فتشاد جيبل قال له الموضوع مش كده تماما، الموضوع كله انك مش هتقدر تغلب جونتر، وسابه ومشي. فوسط ذهول من سامي زين. بعد كده رحنا للحلبة، ادم بيرس واقف ويستدعي سامي زين ويدخل سامي زين، ويستدعي جونتر ويدخل جونتر علشان هيوقعوا عقد مباراة لقب القارات في راس المنيا. فجونتر قال اني قبل كل حاجة ده أكبر عقد توقيع عقد ليه لقب القارات، فليه المنافس بتاعي لابس زيه زي أي حد من الجمهور؟ فسامي زين قال له أنا زهقت من ضحكتك السخيفة دي، وأنت فاكر إن أنت هتلاعب منافس زي أي منافس أنت لعبته قبل كده، لكن وأنت عمال تقول إني أو فاكر إني مش هقدر أغلبك،
فده انساه تماما لاني انا اللي هخلص الاطول مدة حمل لي لقب القارات. فجونتر قال له انا شايف ان انت المفروض تسمع كلام تشاد جيبل، ان هو قال لك انت مش هتقدر، والمفروض تصدق الناس كلها، لان الناس كلها فاكره طبعا زي ما انا عارف ان انت مش هتقدر تغلب جونتر، وبلاش تحلم كتير، اقول لك احلم على قد ما تقدر، بس في راس المنيا احلامك هتقابل واقعيتي لما اهزمك. فسامي زين قال له اني الناس كلها بتقول من زمان ان انا ما اقدرش اعمل كذا واعمل كذا واعمل كذا، وفي الاخر بقدر ان انا اثبتهم كلهم غلط وبعمل اللي انا عايزه في الاخر، فده اللي هعمله في راس المنيا لما اغلبك. فوقعوا الاثنين على العقد وجونتر خارج. فسامي زين قال له استنى، انت قلت ان انا ما اقدرش، لان جونتر قال له قال لسامي انت نفسك حتى لو بصيت في عينيك هتلاقي ان انت من جواك ما تقدرش تغلبني. فسامي زين قال له استنى ما تمشيش، بص تاني في عيني وشوف العيون اللي هتغلبك في راس المنيا. وخرج سامي زين وسابه ومشي. وعجبني قوي الشوت اللي خدوه مع سامي زين وهو خارج من الارينا، دخلنا وراه خلف الكواليس علشان نروح تاني ل يعني شخصيات تانية ونكمل في الكاميرا وهي دايرة. نروح ل اوسام تروث واقف زميز مع ارتروث وواقفين مع دي اي واي. فزميز بيقول دي ارتروث هي دي الحماسة والشجاعة اللي احنا المفروض نبقى زيها زي سامي زين واحنا داخلين على راس المنيا. فجالهم اندس شير وعدوا من جنبهم. فزميز قال لي ارتروس يلا وقت المباراة التأهيلية بتاعتنا جت، دي اي واي تأهلوا لراس المنيا واحنا كمان لازم نعملها الليلة دي. ودخلوا علشان يلعبوا مباراة تأهيلية ضد اندس شير، وفاز بالمباراة اوسام تروث. طبعا ارتروس كان واقف فضرب بالكوع فوقع على الشخص الثاني من اوسام تروث، فعمل تثبيت من غير اصلا ما يعرف وفاز بالمباراه وتاهل هو وزميز لراس المنيا. بعد كده خلف الكواليس سامي زين راح لتشاد جيبل وقال له انت ليه بتفكر ومعتقد اني مش هغلب جونتر؟ فقال له ان جونتر مش زي اي حد تاني انت لعبته، جونتر في مستوى مختلف تماما، ولو انت ما غيرتش طريقه التفكير بتاعتك دي عمرك ما هتغلبه. وساب سامي زين ومشي. فسامي يعني جوه دماغه تفكير كتير، انا اقدر ولا الناس كلها بتقول لي ان ما اقدرش؟ فده المفروض ان هو يقدر يتغلب على نفسه وعلى تفكيره قبل مباراه راس المنيا ضد جونتر. واعلنوا ان الاسبوع القادم في عرض الرو سي ام بانك هيرجع، وطبعا لان هيكون عرض الرو في شيكاغو واللي هي اصلا مدينه سي ام بانك. واعلنوا مباراه في الاسبوع القادم بين جي دي ماكدونا ضد ريكاشيه تاني، والمره دي تقريبا هيحاول جي دي ماكدونا ان هو يتغلب على ريكاشيه. بعد كده نروح للحلبة، يدخل درو ماكنتاير واثناء دخوله يقاطعوا سيث رولينز. يدخل سيث ودرو دي الحلبة وسيث رولينز يقول لدرو ماكنتاير انا اسف ان انا قطعتك، لكن انا ما شفتكش، انا كنت مشغول بالبحث عن النجومية. فدرو ماكنتاير قال له ان انت لسه بتهزر وواخد الموضوع هزار، انا مهتم بحاجة واحدة بس وهي مباراتنا في راس المنيا. فسيث رولينز قال له الموضوع ده مش لعبة بالنسبة لي، انا بعمل كده بقالي 20 سنة، لكن انت فعلا عندك حق وانا بعترف انا سيث رولينز وانا مطارد للنجومية، وانا بعمل ده من سنين طويلة وكل مرة بتحسن عن المرة اللي قبلها، فانا هفوز عليك في راس المنيا وهثبت لك ان انت مجرد شخص احمق بتتكلم كلام خلاص وبتضيع الفرص اللي بتجيلك. فدرو ماكنتاير قال له ان خليك تايه في اللي انت بتقوله، لكن انت هتفوق لما اغلبك في راس المنيا. فسيث رولينز قال له ان الليله الاولى لراس المنيا انا هغلب رومان وذا روك، والليله الثانيه في راس المنيا هيكون دورك انت يا درو. فدرو ماكنتاير قال له انا هفوز في راس المنيا علشان مش ده اللي انا عايزه، انا كل اللي انا عايزه ان انت تظهر في الليله الثانيه علشان اغلبك،
وبعد ما اغلبك مش هيكون ده اللي انا عايزه، ده هيكون اللي انا استحقه. فسيس رولينز قال له انت كمان بتدور على النجوميه، وهثبت لك في راس المنيا ان انت مش جيد زي ما انت فاكر نفسك. فكان سيجمنت ممتاز وبرومو كويس جدا بينهم الاثنين. وطبعا بيحمسوا لعداوتهم اللي مستمره، اللي طبعا درو مركز جامد في المباراه، لكن سيث رولينز اللي على الوجه الاخر لازم يلعب مباراه تانية قبل مباراتهم في الليله التانية في راس المنيا. فهنشوف ايه اللي هيحصل في الاسابيع القادمه. ورحنا خلف الكواليس لباكي لينش، قالت ان انا كل اللي انا اعرفه ان انا بعرف اقاتل، وده اللي هعمله الليله دي ضد نايا جاكس في مباراه اللاست وومن ستاندينج ماتش. بعد كده رحنا لمباراه تانية تاج تيم تأهيلية بين نيو داي ضد ألفا أكاديمي، وفاز بالمباراة نيو داي. بعد كده رحنا خلف الكواليس لليف مورجان، راحت لباكي لينش قالت لها انت لازم دايما تخلي بالك مني وتشاهديني، والليلة دي نايا جاكس هي يعتبر ليكي، واعملي فيها اللي انت عايزاه، المهم ان انت تخلصينا منها. بعد كده برضو خلف الكواليس سيس رولينز يقابل كودي رودز وهو ماشي، ويقول له الجمعة الجاية لوحدك 1 ضد 1، فقال له هكون لوحدي، ومشي كودي رودز. فسيس رولينز وجاي اوسو بيطمنوا ان او بيقولوا لكودي رودز ان انت عايز فعلا تعمل كده وتروح لرومان لوحدك، احنا موجودين لو احتجتنا. بعد كده نروح لمباراة المين ايفنت، مباراة لاست وومن ستاندينج ماتش بين نايا جاكس وباكي لينش، اللي قدموا مباراة ممتازة بصراحة. استخدموا فيها الكراسي والكيندو ستيك والسلم الحديدي وسلم الحلبة وطفاية حريق، فعملوا كل اللي يقدروا عليه بصراحة، وترابيزات وكل حاجة. فقدموا مباراة ممتازة بصراحة بينهم. شفنا في نهاية المباراة ان باكي لينش نطت من فوق السلم الحديدي على نايا جاكس وهي على طاولة التعليق، وعد الحكم 10 عدات وفازت باكي لينش بالمباراة. وهي بتحتفل دخلت ريا ريبلي ويتواجهوا هما الاثنين في الحلبة وجه لوجه. فانتهى عرض ماندي نايت رو على كده. فكان عرض كويس جدا بصراحة، أكتر من برومو عجبني وأكتر من مباراة برضو عجبتني. يعني عرض كويس وممتاز. فتقييم العرض ماندي نايت رو الليلة دي هو 8 من 10. المهم هي آرائكم في التعليقات، وهل عجبكم العرض ولا لأ، قولوا لي في التعليقات. وبس ده كان كل اللي عندي لفيديو النهاردة. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.